أسوق عليكم الله تاخذوا ناقة أو ناقتين وتسلموا برواحكم. يا ستار يا ستار يا ستار، ما ورا صياح الرعيان إلا كبيرات المصايب. وش اللي صار؟ الغزايا نهب الحلال والبلة. عبور يا رجال. أنا المهب بنت الشيخ حامد من ديرة الشيخ منور. وأنا سيف والجاسر. يا نشامة ردوا البلة مراعيها. أبشر عمي. باتر من الفجر ظهور الخيل ونغير على ديرة منور ونصبحهم صباح. اذبحوهم عن جلب وطرف وسوقوا الحلال ولا تخلوا منهم اللي يخبر. بس ليه هده باكر الصبح انت يزهمي للمحطاب وتلقيني هناك وتلديه بعيونك من هم اللي قتلوا ملوح. انت اللي نزلتي على الحفره وفكيتي الربيط. يا اخوي لو ما نزلت وفكيت الربيط كان نزلت انت وفكيته. عز الله يا رجال، من شفتك غايب بفرسك تخيلتك فهد من يخرج. لجل هذا ارسلت لك جريد لجل يتعرف عليك، وهذا اللي طمعني بيك لجل تكون واحد من ربع. وربعك ايش قد الغزي تعدي على الناس والسلب والنهب ما الحرام. طريقنا صعيبة، لد علينا شلون. هجرنا الناس لجلنا نريد لهم الخير. الطريق الصعيبة ما يمشيها غير الرجال. حنا نريد الناس تساووا، ما نريدهم يضلوا رعيان وقطاريس وقطاعين ذراري. إن كنت ما تقدر على هذا الأمر تركنا بطريقنا. لا بالله، طريقنا تظل وحدة. لا عاد أريد منك عهد، لا تخوننا ولا نخونك، وكل واحد منا يفدي خويه بروحه. هذه يدي للعهد. وينهم القتالين؟ اصبري اصبري يا مره، والله لا تشوفينا بعينك شيء ما شفتيه بعينك. بلهم بلهم نمشي نمشي بلهم. زين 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 زين. يا هلا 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 يا ه
حياكم الله. السالفة المها بارودي تنزينة والله لن حقتنا بعينها. لا تحطها الرصاصة هني براسي وتحطها الثانية براسك. البارودة هم مخبينها تحت الشجرة اللي هنا. أنا شلتها وخبيتها تحت الشجرة اللي من أيام شفتيها. وهن النكتة لما لوح زوجي؟ لعاد وش سالفتهم مع البارودة؟ قصري حسك يا بنت الحلال وش فيك؟ أنت خبلة مثل رجلك. هذا اللي أريد أتوكل منه. العقي هذه المعاودة البارودة اللي كانها بلعوني انه خافوا منك. انزلي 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 شوي حقي بعينك. شوفي انا دريت انهم بيجون ياخذون البارودة علشان هالشكل. انا جبتك ولفينا المكان علشان تحقي بعينك وما تشذبيني مرة ثانية. بالعون اني احق بعيوني يا حنتوش، وما عاد اكذبك باي شيء تقوله بعد اليوم. يا حفظ ما راح يلقنا راح. المها تدري يا نوفا نفسي اعاود العرب الحين واذبحه قدام عيونك لاجل تعرف انه ما حد يهتم بذبح حنتوش الخاسي. لا لا يا المها اهدي اهدي وخلنا نفكر زين وش بدنا نساوي. الخاسي وش ادوات بس واعرفوها واسوي لك اياه يا نوفه. ولا عليك يا نوفه. علمتش المها أنا قضيت أيامي مع بسويلن وأنا خايفة من الريح والطير الطاير يلمح بدني، وهذا الشيء خلاني أفتقد لأهم شيء
القوة والشجاعة يا المال لجلحمي روحي وبدني. ترى الخوف مقطع قلبك يا نوفا. ما بيوم من الأيام قعدت على الغدير مثلي مثل الحريم وما سولفت عن اللي بقلبي، والحريم يسولفن وما يهمهن شيء لأنك خويفة وجبانة. لزوم يا نوفا تطرد الخوف من قلبك. أنا أريد أريد يا المها، لكن شلون؟ علي الحين يا نوفا؟ فهمت يا المها، كان بصري همعمي عن الدنيا سنحك يا الخوف. الكلب كان لزوم احطها بين عيونه. ما بيه بديره كلب مثل حنتوش، يا ليت احط رصاصه بين عيونه. يا ولدي يا رداد، الظلم عم طم البلاد والعباد. ألين كلامك صحيح يا شيخ منسي، وما يصير ينسكت عليه. بطلك إن ما صاب يدوش ون أخوك. إي بالله إن ما صاب يدوش. الناس مهي صاحية للظلم اللي هي بيه، وكل منهم نايم على شحمة الذنوب. بالله إنك تقول الصحيح، وأنا ما كنت أدري وش السالفة الحين ما فتحت عيوني. أنا أقول لو رحنا للناس وصحنا وسط كل عرب وقلنا لهم لو إيه هالظلم، ليه ما حد يرد؟ تحس إنهم أموات. والرأي عندكم. أنا أقول اللي قاله الشيخ منسي، الطلق اللي ما يصيب يدوش. حنا لزوم الحرب الظلم، لو صار الدم مثل السيل لجل عرف الناس ان احنا موجودين، لجل نرفع الظلم عنه. ايه اسمع يا رداد، انت ما ظل عنك مخبى، الحين تعرفنا عليك انا غيرت اسمي. ايه غيرت اسمي، انا اسمي شكسار من الشيخ مرهج، وجريد هذا ما هو جريد، هذا خويك حواء. ما تزعل، الحذر واجب. والحين يا رداد أضل عليك شيء خافي يا ولدي. ارجال اذبحوا قعود الرداد. كفو كفو يا شيخ منسي. إن كان تقبلوا بهذا يا قوم، تانا مقبل بيه. يا عكاش، أوحس يا عكاش، أنا اللي سمحت للمها تساوي الودها إياه،
لاني متوكل انها بنت ملو هدومها مه عيالها. معك حق يا حامد، المها تسوى 20 فارس. افا انتو وش اللي تقولوه؟ انتو ناسين انها بنيه وباكر تزوج من يدوس على رقبتها؟ تهبى، المها بنت ابوها وما ينداس على رقبتها يا غشيم. الاصايل بناتها لجويد ما ينداس على رقابها. ما حد منكم يسمع القولي، وعز الله ما حد يقدر عليها من اليوم وطالع، وهذا هي طالعة من البيت وما حد يدري منها وين راحت وين راحت. هو بس انت عكاش على هونك على هونك يا هداك الله، ولا تشد على حالك يا وليدي. يا عكاش انت تغار على اختك زوج غيفة، إن ما غيت على أختي لا عاد وش لي بكل المواجل يا حامي. هذا تالية، أنا علمتك 100 مرة بس أنت ما ودك تفهم. المها بنية حرة وما ينخاف عليها، فهمت؟ بنت حرة. حرة وتساوي اللي ودها. أهل الغدير، راعى الشهامة نبه الحريم قبل ما يصلي. هذا سيف يا نوفا، دونك الماء يلاقي خير. قولت عليه من بعيد ما خفي يلمها. قوت قوي عزايمك. قوت يا بنت الأجواد. قوك يا سيك. تعرف اسمي اللي تعرفه هالمها، وديره تعالى لابن فايله، ما هو من المجاهيل. ولين المها ما تصاحب من الزينات غير مثايلها. بعد يا سيف انت تشوفنا احنا الثنتين مزيونات. انزين بعيونك يلمها ما يختلف كثير عن عيون رفيقتك، لجل عيونك لهن جنحان ويطير بالسماء وعيونها مقيدة. أنا عيوني طايرة بالسماء؟ وراسك مرفوع الفوق، ورفيقتك عيونها تنكسر للتراب. واسفي عليها، علامتك يا رفيقة المها. همي عند المها. لعاد همت بالحفظ والصون. بارك الله بيك يا سيف. أقول يا سيف، أسمع الكلمة. شلون عرفتني من بعيد؟ الفارسة يلمها يشع منها نور بالشهامة، ما يشوفه غير اللي يشوفه. يسلم لسانك يا سيف.
ودعتك الله يا المها، ودعتك الله يا بنت الأجواد. بمان الله، بمان الله. يا سيف، أشوفك مقطر من ديرتنا وانت بعدك ضيف. شيخكم أرخص لي. طويل العمر ما يرخص لراعي نفيلة قبل ما ياخذ واجبه. وش عذرك يا سيف؟ طالع أنا أدور أشغال يلمها، وللحاجة معاذير. انت أدرب معاذيرك، ويعلم الله يا سيف إن نريدك معزز ومكرم. إن كان لنا نصيب بالشوفة ترى الأيام تجمعنا. الحي يلاقي الحي. مع السلامة يا سيف. يا خوف قلبي يا المها، يا خوف قلبي من المخبى ورا هذيك الطلع. كل يا ردنا كل. مكثورين الخير يا اخوان. زود زود يا رداد، الخير واجد. ما ظل لي بيخاط. حمد الله. وانت بعد؟ حمد الله. هلا حمد الله. كل كل، لا تستحي. ملها ملها. وهذه بعد دينك. متاك يا عمي شبعتنا. والله ما لي نفس بزاف. شبعت؟ الحمد لله. الحمد لله. خذوا الزاد، خذوا الزاد يا رجال. مكثورون الخير. انت الحين من ضيف، انت صرت من اهل الطوف، وباكر تسير من أهل المرقاب، وعقبها من أهل الغارة، وعقبها ناكل من فعل زراعك. بارك الله بيك يا شيخ منسي. أسمع، أنا الشيخ منسي عند غيركم، مار بينكم أنا منسي. زين يا منسي. لا، تظل شيخنا وتاج راسنا، انت ولها وتاليها. ولولاك يا شيخ كان طوتنا الخرسة. من لنا غيرك يلمنا حين نفترق، من لنا غيرك يصبر وصبرنا على الشدايد وعلى أركات الزمان. يا ردة، أريدك تعرف على أخوياك جميع وتقوى الرفقة والخوة بينك وبينهم، وتطلع انت وياهم يمد يرى اللي حوالينا، وتعسسوا عن حالهم وحوالهم وتعاود لنا. ما الحال يا منسي؟ وانتوا يا رجال كل منكم يروح يشوله. متى ما ودك يا شيخ. على امرك، طال عمرك. شو بقى الله. أريد بارود تشلمها لجلد بحنتوش بوسط العرب. يا نوفا، أريدك شجاعة ما هو بدباحة. رجعتي ترشديني؟ أرشدتش لأني خويتش. بحنتوش الزمن كثير.
يا نوف، نوف ها؟ علامك يا ابو سويلم، انا المها. ما تعرف حرمتك؟ ايه اعرفها زين. تطلع من البيت وانا نايم، حين اصحى اهوجس واقول يجوز هجت من العرب، يجوز نزل باشق من السما ولهمها، يجوز انشقت الارض وبلعتها وثريها ويش احويقه مع المها. والمها ما هي عجبتك؟ ايه تعجبني بالحيل، وكاد انت الثانيه ابو عكاش ما يدري وين قطرتي. ودي اتعلم الفرسه. الفرسه يا نوفه؟ ودك تخيلي مثل المها؟ ايه يا ابو سويلم. وش اللي شبه الفرسه يا نوفه؟ ما عندك رجل؟ انا ابو سويلم. لاجل انه عندي رجل ودي اتعلم الفرسه والطخ بعد، لانه اذا صار غارة على العرب ودي احميك يا ابو سويلم. يلا يا المها يلا. بلعون انها غزاله يا الربع، بلعون انها المها. المها وداذيب جارح يغير عليها يسابق الريح ويقنصها. بالله بالله بالتذيب جارح. علامكم يا الربع عليها. لا يا رداد، الا المها ما نريدها. وكاد بينك وبين المها صحبة. إيه، والصاحب ما يقتل صاحبه. ليه؟ والراي نهيج عنها وما نهيجها بعد. هذول قوم وش لنا بيهم؟ هذا الهرج تقوله حين نعرف منهم. لو كانوا أهل شر ولنا قدرة عليهم. عز الله لو كانوا أهل شر غير نبيدهم عن بكرة اللي خلفوهم. الشجاعة بالنجاة ما هي بكسرة الرأس. حنا ثلاثة ردات، ثلاثة هم قوم يا كثرهم. يلا ظهور هنا يا الربع. ساعة ساعة Thank you.
ابو سويلم، عندي ضيفه. الحقيني بزاد يا مزيونه. زين. تسلمي يا مزيونة، تعيشي يا نشمية. حنتوش؟ هي حنتوش ليش مريحة البسيسة؟ ما يحتاج عيونها لد كل شي بخشومي. والله انها لو معلقة فوق الملالة هزني الشوق الطوق والدحرجت من تحت الفوق. اقلب وجهك يا حنتوش. شن هو؟ مثل ما سمعت، اقلب وجهك. أنا ينقال لي هالهرج وينطرد من البيت بعد. ايه مثل ما تقول نوفا. انت اسكت انت. هالهرج هذا ما ينقال للي عرف عن البارودة. وش البارودة اللي بمقصودك؟ ايه وش مقصودك بالبارودة هذه اللي تقول عنها ها؟ انت ما انت اريد اسكت. هالبارودة هل دحرتيها عن العين واللي سوت فعايلها بالمقاتي؟ انت مخرفن مخرفن يا حنتوش وتسولف كلام ما له طعم. يصير له طعم مثل طعم البسيسة واطعم حين أقوله للعرب. ما عندك إثبات حنتوش؟ ما عنده إثبات؟ بلاش ما تعرفين حنتوش. والله طلع لك إثبات من تحت القاع. وش جيبه؟ أكل البسيسة ولا هروح؟ حنتوش بعيد عن شاربك البسيسة وغيرها. وش غيرها؟ أنا ما قلت أنا البسيسة. والله على بالي أنك عقلتي يا ألمها. الناس تندهي على الطيب وانت تدب على المخاليق بثقال دمك ومن راسي. إما قلبت وجهك لحطها بين عيونك وارميك وانا المها. ألمها انت طاوعتك اصابيعك على اسناد البارودة ما يطاوعك قلبك. وانت تعرفين انا ما اعصي امرا للزينات. وانت انت زينت الزينات على همك. ان شاء الله على همك. على همك على همك على همك. امشي عطني عقال. قم ان شاء الله يا خاسي. امشي يا سقيمة. امشي على همك. حظي يا البهر ملعون انه قلب وجهه.
توفى؟ وش سالفة البارودة هذه اللي سولف عنها عنتوش ها؟ هذا مخرفن يا بسويلف وما يعرف وش الكلام اللي يهرج بيه. أنا وش لي بالبواريد؟ لا يا نوفا لزوم تحملي بارودة. نوفا تحمل بارودة؟ لأجل حميك يا بسويلف. أمر عجيب، أمر عجيب الفلا يا شيخ صار. ملعون إنهم عجيب. لو إنهم عرب راحلة كان معهم حلال، لكن وكاد إنه غزو. لا، لو كانوا غزايا ما يكونوا بهالكثر. من هو اللي يروح ويجيب لنا أخبار؟ أنا يا شيخ صار. لا، اقعد أنت. ما يصير نسلك الحين. الحين ما تمرست الطريق. أخوي حوام. زين. أنا أجيب لكم العلوم. نوفا. أنت مخبي عني شيء؟ ماني مخبي عنك شيء. كل الزاد اللي بيتك مطبق. مقصد الزاد يا نوفا. وش تقصد يا بسويلي؟ أقصد الهرج اللي خوفك بيه حنتوش لو يقوله. وش هو؟ يا بسويلي قلت لك هذا مخرفن. إلا يا نوفا حنتوش ما هو مخرفن وبيه شيء كبير ماسك عليه ويخوفك بيه. وش هو؟ وش هو يا نوفا؟ ما بيه شيء. بيه يا نوفا من حين ما صرت حويقة صار حنتوش يلفينا. هذا هو ماسك على شيء كبير ويخوفك بيه. وش هو؟ وش هو يا نوفا؟ زين يا بسوي اقعد وعلمك. عاد بي شيء يا نوفا علمينا. مش ساكتة بلعت لسانك ولا لسانك اللي لقلك. علميني قولي يا نوفا. انت ما تدري عن اللي صار يوم عودت بالقتيل ملوح. ارسلوا حنتوش يقص الاثر ويتوكد من الكلام اللي نقلته عن عكاش. حنتوش كذب الهر ولفانيه بغيابك وانه يعلمني بالحقيقة يا ابو سويلي. والحقيقة انه انت اللي قتلت ملوح وانه لو حنتوش نطق بكلمة واحدة للشيخ منور يقتلوك يا ابو سويلي لاجل انه هالنفس بالنفس.